فرحان برشا بتواجدي اليوم هنا في صفاقس، اللي الفيلم موجود في صفاقس وان شاء الله في الجنوب التونسي الكل. حكاية من القلب، حكاية تونسيه، حكاية تخصنا الكل، وسعيد جدا اللي التوانسة باش يشاركوني في الرحلة هذه. موجود في صفاقس بفيلم غدوة. سعيد جدا بوجود الفيلم في صفاقس، لأنه بالنسبة لي صفاقس محطة ثقافية، يعني عاصمة ثقافية مهمة جدا في تونس. أنا فرحان جدا طبعا في مصر جائزة الاتحاد الدولي للنقاد، جائزة مهمة جدا. في السعودية كان فيها احتفال كبير، وفي تونس أيضا في l'avant-première بصراحة كان يعني احتفال كبير في تونس. ردة فعل بالنسبة لنا إيجابية جدا، إيجابية جدا بصراحة، وسعيد جدا أن الفيلم باش يجي لصفاقس، باش يهبط للجنوب التونسي الكل، في الشمال موجود تقريبا في جميع المدن التونسية، وهذا شيء مهم جدا أنه الفيلم يتشاف، لأن حكاية متاعنا بالحق حكاية من القلب ولازم تتشاف. Soyez nombreux، يجيو تفرجوا، ماكمش باش تندموا خاطر الفيلم فيه برشا des moments critiques، الفيلم فيه برشا des émotions، باش يعجبكم، باش يبدل فيكم برشا حاجات، باش يذكر فيكم برشا حاجات، باش يحير فيكم برشا حاجات. Donc voilà، يجيو تفرجوا فيه. سيد بحر الرحال، صفير مسعدي. الناس الكل مش تمس على خاطر يحسوها حكايتنا الكل، ماهيش جاية parachutée، ماناش نحكوا في حكاية اخرى، حكاية تونسية بحته وبممثلين تونسيين توانسة بروح تونسي، surtout الروح تونسية هي اللي نحن حاجتنا، حتى ils ont besoin d'énergie حتى المتفرجين. كانت عائلة، كنا تعدى في شيخه، تعدى في gusto كبير. هو تعرض برا الفيلم، لكن كي جا لتونس هي حكاية تونسية، فردة فعل تونس مهمة جدا بالنسبة لي، لان هي حكاية نتاعنا، لكن الحمد لله كانت ايجابية جدا. C'est très important ان الفيلم ياخذ جائزة النقاد ولا جوائز اخرين، وحاجه معناتها نكونوا فخورين بها برشا. اما la rencontre avec le public tunisien راهي وحدها، معناتها ديما نستناوها، ديما نقعدوا stressés، نحبوا نشوفوا ال réaction نتاع توانسة. في بلادك، بين اهلك، وفي صفاقس هنا معاكم احساس اخر، احساس عزيز وغالي، وما تنجم تحسوا كان كي تعيشوا مع الناس في الساعة. فميرسي مرة اخرى على الاحساس هذا وعلى الشعور اللي حسيناه حتى من غير كلام، حاجة احنا برشا. نعطيك حاجة الفيلم يحكي عليها على العدالة مثلا. كي نحكيو على العدالة ونعرفوا شنو صار في تونس في الشهرين اللي فاتوا، وتعرف اللي الفيلم تصور من عام ونص، يعني انا نصور بالعكس الفيلم سابق وقته. والله je suis très contente، je suis agréablement surprise، خاطر برج ولا سنة je vois un effort ياسر محلي، sincèrement je suis très très contente، وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يسمعونا ويعملوا لنا plusieurs salles، على خاطر تبارك الله صفاقس كبيره، احواز صفاقس برشا، donc ماذا بينا كان العباد ما يقعدوش يهبطوا حتى لتونس باش pour pouvoir regarder les films، معناتها c'est triste.